سلام. هنا كما كتشوفوا معايا كنسقي هاد البسبوسه هادي. غادي نديكم معايا لواحد الجلسة نسائية ما بين نساء العائلة. هنا كنسقي هاد البسبوسه هادي بهاد ال confiture هذا. كما كتشوفوا معايا كنسقيها معكم شوية بشوية. وهنا كنوريكم النوع ديال ال confiture اللي كندير، سميتو براني، درتو اختصاصي كنسقي به الحلويات بحال les cakes، بحال البسبوسه، بحال البغرير بالنسبة اللي ما كيبغيش العسل. ايوا هنا رجعت ايوا هنا بغرير جيت نساليه معكم. كما كتشوفوا راه la recette ديال البغرير والبسبوسه راه خليتها لكم في la chaîne YouTube. هنا كنحيدو. هنا جيت نوريكم هذا النوع ديال ال confiture هذا راه ديال الاكل. جيت باش نقول لكم الفرق اللي كاين ما بينه وما بين هذاك باش كنسقي. هذا راه ثقيل كما كتشوفوا معايا، وهذا الاخر باش كنسقي اللي سميتو براني راه جاري بزاف. المهم هذاك ديال الاكل كما كتشوفوا راه سميتو البركة كما راه مكتوبة فيها كما كتشوفوا. ايوا هنا جيت قطعت البسبوسه ديالي، قطعتها على هذا الشكل باش الواحد ما يتعذبش معاها، اللي بغى شي morceau يحيدو. هنا كنوريكم الداخل ديالها وداك اللون اللي كيعطي ليها الليمون المندرين، صراحة كيعطي ليها واحد اللون هائل وواحد الريحة ما نعاودش لكم، راه كتخرج منها دابا واحد الريحة راه خطيرة تبارك الله. راه كتجي كبيرة بزاف غير بجوج بيضات، درتها غير بجوج بيضات وهشيشه كما كتشوفوا معايا. المهم كنوريكم البسبوسه والجوانب ديالها كيفاش كيجي، وهي راه ما كتكونش منفوخه بزاف. ايوا هنا هادو خليتهم لبابا وراجلي، كل واحد خليت ليه حقه، كل واحد خليت ليه جوج morceaux، جوج من الحاجة كما كتشوفوا معايا. ايوا هنا بغرير ساليتو معاكم كما كتشوفوا، جا صراحة خطير، جا زوين ومثقوب. الاغلبية راه ما كيعرفش البغرير، راه واخا ساهل. هذه درتها الوسط على قبل العسل، كنحط فيها العسل، كنحط فيها دابا هذه العسل، داكشي علاش درتها الوسط. المهم هنا البسبوسه ديالي قطعتها على شكل ورده، حيت فيها دوك المرصوات وانا نعوجها باش تجي على هذا الشكل هذا، كتعطي منظر رائع بهكا. المهم دابا الكاسكروت ديالي راه واجد، هادوك اللي درت في الدار تقريبا كلشي واجد، البسبوسه واجدة، بغرير واجد. دابا ما غادي نخرجوا نديكم معايا باش نتقداو شي حاجة اخرى نديوها، حيت تبارك الله كثار. المهم هنا كنوريكم، ما سخيتش الصراحة نحيد الكاميرا على هاد البسبوسه، حيت فعلا اللون ديالها والشكل جاني زوين، حبيته والله الا حبيته. المهم هنا هزيت الكاسكروت غادي نحطو في الطوموبيل، انا كنستف داكشي اللي درت في الطوموبيل، وهنا غادي نمشي معاكم، غادي نمشي باش نجيبو داكشي اللي بقى من pâtisserie. ايوا هنا وصلنا تمسيه، وكنتسنى اختي تقضي واحد الغرض، كنتسنى باش تقضي داك الغرض، وكنتامل وكنقول واو هاد الخرجه كون غير دينا هادشي لشي غابه. داكشي اللي كنقول صراحة دابا حاليا مع راسي وانا في هاد البلاصة هادي، كنقول الجو زوين غزال، كون غير خرجنا لشي غابه ونجلسوا فيها ونشطوا. واخا حتى الدار صراحة فيها نشاط داكشي، ولكن حتى برا ملي كتدي ليه الكاسكروت هكا كيكون زوين. المهم هنا غادي لل pâtisserie، ال pâtisserie اللي كنتقداو فيها البنات في التمسيه هو غزة، انا راه ما كنديرش الاشهار. المهم هنا خرجت باش نديكم معايا باش تشوفوا حتى دوك الحلويات اللي كيديروا ديال عيد الناير، بالنسبة داكشي عندهم خطير. هنا غادي نوريكم الحلويات كما كتشوفوا دوك المرصوات، وهاد الحلويات ديال عيد الناير في السنة الامازيغية، ورخاصه البنات 80 درهم، 65 درهم، كيلو نص كيلو. صراحة داكشي عندهم غزال، شفتوا غزال والله تبارك الله ما شاء الله عليهم. هادو ديال الشكلاط، تبارك الله. هنا كرواسه، madeleine، دوك الحريشات. المهم هادشي عندهم خطير، انا راه ما كنديرش ليهم الاشهار، راه غير كنوريكم البلاصة فين كنتقدى انا. صراحة داكشي عندهم راه مصروع تبارك الله على هادوك اللي كيصايبوا هادشي وكيخرجوا من يديهم هادشي. واخا صراحة كنعرفوا هادشي، ولكن ما كنبغيوش كنحاولوا الا بغينا شي بلاصة هكا نتقداو من pâtisserie وصافي. المهم داكشي عندهم غزال صراحة. كنوريكم الكرواسه راه تجلسي حتى المغرب ما تلقاي عندهم مازال والو. المهم هنا كنوريكم في هاد المرصوات هادو كاينين ديال 7 دراهم، 10 دراهم، 15 درهم. المهم كل واحد والثمن ديالو، كل واحد والاستطاعة ديالو. هنا الكرواسه وهنا دوك المرصوات كنوريكم مزيان. هاد المرطوات ملفي وهذه ديال الشوكولات. المهم كنوريكم داكشي عندهم خطير خطير، والله الا خطير، تبارك الله عليهم، ما شاء الله عليهم. والله الا هنا كنتفادى ما كنصورش الناس البنات، ما كنبغيش نصور الناس، كنتفادى. هنا غادي نديكم الثلاجة الاخرى نوريكم les cakes. ايوا هنا غادية بداكشي اللي تقدينا نحطو في الطوموبيل، كنحاول نستفو باش ما يطيحش ليا، خفت لا يطيح ليا ويتهرس ليا. المهم هنا الخبز حتى هو ديتو، ايوا هنا حطيتو كنقد في الخبز. هنا سديت الباب وغاديين. ايوا هنا وصلنا وهزيت الحليب باش نطيبو. هذه راه الكوزينة ديال جده. هنا زيت نيسكافي، كنديرو كنتسنى الحليب باش يطيب باش ندير ليه نيسكافي. تقريبا هنا قريب يطيب، ها هو طاب. غادي نخويه في البريق، هزيت هذا البريق هذا، ايوا غادي نخويه هنا في البريق. صراحة سخون سخون، والله الا سخون. الناس كيتسناوني دابا، هما مجموعين كيتسناوني غير انا، اتاي كلشي واجد. هنا كندير نيسكافي وهنا هاني هزه البريق وغادا عندهم البيت. ايوا هذا هو الكاسكروت ديالنا المتواضع اللي وجدنا. صراحة كلشي تقديناه وشي درناه، البراريد ديال اتاي، القهوة، املو، فرماج، بغرير، دوك الدونات ديال الشوكولات، الخبز، هادو ما عرفت البنات سميتهم، بحال الباغيت، ما عرفت والله ما عرفت سميتهم، كيديروهم بالزبده. هنا madeleine صراحة، الكرواسه، المهم بسبوسه. المهم صراحة هنا جلسنا وكناكلو. كنشارك معكم فقره القص. كنتمنى يعجبكم ال vlog ديالي، وكنتمنى تدعموني بالاشتراكات ديالكم، وكنتمنى نكون كنفيدكم في المحتوى ديالي، وشكرا، كنحبكم. تعالوا تعالوا.